شلون نقدر نقول حرة متوسطة البعد؟ لان هيج مسافة دائما نحصلها بكل مباراة. حرفيا اغلب الاقيام اللي ادخلهن يا اما ضد اصدقائي او بال division او الاقيام عموما تجين هيج حرة بهالمسافة، فلازم نتعلم شلون نقولها وناخذ هدف مجاني ونخلي جماعتنا او اللي بال division ينصدمون ويندمون لان انطونا فاول. بس قبل ما نبدي، استلم الفائز بذاك الفيديو الحساب وهاي الصورة للمصداقية، وبهذا الفيديو حيفوز واحد ثاني منكم بهذا الحساب اللي بالصورة، فاللي يحب يشارك ويفوز يضغط على الرابط اللي بال bio وينضم وهاي يدخل بالسحب. فيلا وياكم كينج، ويلا خلينا نبدي. بالبداية حتى نقول حرة متوسطة البعد نسحب الشاشة هيك بهالمسافة، انت اسحب هالمسافة اللي تناسب اصبعك، انا هاي المسافة اللي تناسبني الصراحة. وشوف تسحب اصبعك شوية سريع، مو بسرعة متوسطة ولا بطيء، لا شوية اعلى من المتوسطة. تسحب اصبعك مثل ما تشوف قدامك بالفيديو وراح تقولها 100%. هسه نعيدها، شو نسوي بالبداية؟ نسحب الشاشة حسب المسافة اللي تناسبنا، نسحبها مثل ما تشوف قدامك وراح نقولها 100% وبعد ما نضيع اي ضربة حرة.